سامحني يا رب على الجريمه اللي انا هعملها دي. النهارده في درس جامد جدا للرجاله، هعلمك ازاي تعرف تحتفظ بالستات. لو انت ماشي او كنت ماشي او حتى ماشي او انت ماشي، لو انت واقف او كنت قاعد او حتى قاعد او انت واقف، سامعها مصدق اتهزت في الارض ترج جبال، شايف تمثيل بتنط الحبل والفيل يركبها جمال، كانت فضاء بتغزو الارض مع احتلاله علينا فرد، الارض بتهبط خلق بتهرب، هو في وسط الزحمه بيضرب تحت لتحت قلبها فحت، تعالوا مصفح تعقيد بحت. حاول تركز في ال20 نقطه اللي انا هقولهم لك الجايين دول. معظم الستات بتفهم في الاتيكيت، فحاول على قد ما تقدر تخلي جسمك كده مفروض، تشد لها الكرسي كده اول ما تقعد تتكلم معاها، لازم حاول انت تتكلم بحساب، ما تحاولش تطلع مخارج الفاظ ديرتي وانت قاعد معاها. حاول لما تيجي تقعد معاها مثلا في كافيه او حاجه زي كده اقعد بهدوء، يعني ما تحاولش تقعد كده زي الجاموسه الفطيس على الكرسي، اقعد بالراحه بالهداوه كده عشان خاطر يبان ان انت شكلك تقيل. الستات دايما بتحب الراجل الرياضي، ما بتحبش الراجل ابو كرش. تمسك دمبل في البيت، امسك الجيركلين، يعني امسك جيركلين كده واقعد اعملهم كده، اطلع فوق انزل تحت، اضرب لك 3 عقله. السر ده بقى من اهم الاسرار اللي انت لازم تعرفها كراجل. النقطه رقم 4، الستات بتحب الشعر الابيض، فما تحاولش ان انت تصبغه، اوعى تصبغ شعرك. هما بيحبوا الراجل اللي بيعتز بسنه، يعني مثلا عندك 52 سنه يبقى 52 سنه. النقطه رقم 5 دي بوجهها لواحد صاحبي، لو انت قصير ثقتك بنفسك هتبينك ان انت طويل، فما تحاولش يعني انت لو قصير كده حاول انت تبقى واثق من نفسك، شد نفسك كده وبتاع، هتبان ان انت طويل. اهم حاجه يكون لبسك نظيف وكويس، مش مشكله ان هو يكون غالي. النقطه رقم 7، مش هنتكلم بقى عن النظافه الشخصيه خالص. النظافه الشخصيه دي من اهم الحاجات اللي لازم تكون موجوده عند الراجل، ما تخليهاش تشمئز منك. النقطه رقم 8، بلاش تقعد متكتف، يعني بلاش تبقى عامل كده وبلاش تبقى عامل رجلك كده، لا حاول تبقى مفتوح عشان خاطر هما بيحبوا المفتوحين. تضحك على المفتوحة دي مفتوح كده، يعني بص كده اللي هو مش عامل كده منفتح، اللي هو مش عامل كده اللي هو بتضحك عليه. النقطة رقم 9 عشان رقم 8 برضه لازم تكون منفتح، بس هي المنفتح اللي هي الاولانية دي عشان خاطر الرجلين والثانية عشان خاطر الايدين، فانت لازم تبقى مفرشح كده. النقطة رقم 10، ابتسم وبين سنانك. تعال والله تعال، ابتسم وبين سنانك. مش حلوة صح؟ طب تعالى بقى تعالى يا عم تعالى. ابتسم وبين سنانك. 11 بتقول تقليد لغة الجسد، يعني هي مثلا عاملة ايديها كده اعمل ايدك كده، عاملة ايديها كده اعمل ايدك كده، عاملة ايديها كده اعمل ايدك كده. هبتة دي هبتة. النقطة الثانية حاول الاتصال بالعين. الاتصال بالعين يعني ايه؟ تبص للعين. النقطة رقم 13، حاول يعني تميل بناحية جسمك ناحيتها. ازاي بقى؟ عشان النقطة دي صعبة جدا. يعني مثلا انتوا الاثنين قاعدين كده قدام بعض ماشي، فايه لف الكرسي كده، بص شايف؟ لا هي كده قدامي بميل ناحيتها كده ولا الناحية التانية احسن؟ الناحية التانية؟ لا ده انت كده بس انت بتعمل زي بتاع الاغراء. يعني حاول يبقى فيه دعابة ودم خفيف، ما تحاولش تقعد زي الخليل كوميدي، يعني ما ابعد بعيد عن الخليل كوميدي وابعد بعيد عني. حاول بقى تبين في النقطة 15 تبين ثرائك، يعني تبين لها ان انت غني وبتاع وحاجات زي كده، بس مش ثرائك قوي، يعني ما تكذبش، يعني حاول انت تقول لها مثلا ايه انا في جيبي 50 جنيه وتبقى مبسوط كده اللي هو انا في جيبي 50 جنيه 50 جنيه. في الكافيه صح، في الكافيه برضه لازم تسيب تيبس، في الكافيه تسيب تيبس. لا ما تحاسبيش، مش اوعى نقطة ما تحاسبيش، عشان هي ما ينفعش ان هي تحاسب، انت لازم تحاسب وتسيب تيبس بقى، ولازم تشوف التيبس يعني اللي هو ايه. ثواني دقيقة واحدة بس عشان اراضي الراجل، عشان كده لازم تفهمها، يعني مش انه والله ايه. النقطة رقم 16، اوعى تكذب، بس يعني لو ممكن عادي يعني شغال. مش اي حاجه هي تقولها توافق عليها عشان هتقول عليك خرنج، ومش اي حاجه هي تتعملها تقوم ما توافقش عليها، هتقول عليك ان انت متسلط وبتاع. وانت عارف بقى فريدم هاوس وفيمينست اليست فايناميستس اليرت. استنى ده لازم اقولها. لا فايناميست اليست فيناميست اليست. استنى والله العظيم استنى عشان انا كنت فاكرها. فيناميست اليرت افتكرت الحمد لله. بلاش بقى تتعامل بتعالي وتكبر، يعني ما تحسسهاش مثلا ان هي قاعده جنب رئيس جمهوريه وبتاع وكده، لا اتعامل معاها بصوت بالراحه.
انا بحبك. تعرف انا خليك دايما مطلع ومثقف. يعني حاول ان انت مثلا ايه تروح لها وانت مثلا معاك فلاش، معاك ميكي، معاك ايه جديد بقى للاطفال الموجود دلوقتي؟ مفيش مجلات دلوقتي. عميق، خليك عميق. اخر حاجه نحب نختم بيها النهارده في الفيديو بتاعنا، اسمعها حتى لو كانت رغايه. يعني لو قالت لك ان انا مطلقه، عندي ابني في المستشفى، ابويا في الجيش، امي مش اسمع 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 اسمع. كل دي خبرات ليك لحضرتك عشان ما تتدبسش. اشوفكم الحلقه الجايه، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه، تتفرج على الفيديوهات القديمه، ويا ريت تدعمنا باللايكات والشيرات والحركات والتعليقات بتاعتك عشان خاطر هي تبقى وقود المرحله بتاعتنا. لكم مني ارق التمنيات، كان معكم مستر هارون.